السلام عليكم. اليوم ان شاء الله غادي نخدم معكم فورماسيون تيك لا ستركتور من ا زد. في هذه الفورماسيون هذه غادي نخدموا دوسي فابريكاسيون كومبلي ديال باتيمون ميتاليك. بالنسبه لي ستاجير اللي باقي ما انستالوش تيك لا ستركتور، غادي تلقاو لو لين كومون انستالي تيك لا ستركتور في ديسكريبسيون تحت. دونك اون كومونس، on va démarrer تيك لا ستركتور. بالنسبه لهنا قالك سيليكسيوني فوتر كونفيغوراسيون، حنا توجور كنعزلو بالنسبة للرول و بالنسبة لليسونس كنعزلو كومبلي. كاين بزاف ديال الحوايج هنا، كاين اكزيكسيون اسي كنعزلو كومبلي باش كلشي يطلع لينا كاع لي كونفيغوراسيون يطلعو لينا في ديك لا ستركتور. دونك هنا كذلك بالنسبة لليسونس كنعزلو كومبلي، كنديرو اوكي. دونك بالنسبة هاد لاباج هادي اللي طلعت لكم هنا ابخوندر ديك لا ستركتور، فيها بزاف ديال الحوايج من بعد غادي نتعرفو عليهم. دونك هنا انت غتكليكي على فيرمي، ما تاكتيفيش هاد نوبلي افيشي او ديماراج. دونك فيرمي. بالنسبه لهنا نورمالمون كاين شي وحدين يقدر ما يطلعوش ليهم هاد لي باغ، دونك نحاولوا نحيدو هاد لي باغ حنا باش بعد نتعرفوا على البلاصه من نقدروا نجيبوا هاد لي باغ. نحيدوهم كاملين. فيرمي، نحاول نفيرميو هادو كاملين. دونك هنا مبقات عندنا حتى شي باغ، دونك كتمشي اوتوماتيكمون لاوتي، باغ دوتي، كتمشي لاوتي، باغ دوتي. هنا نورمالمون عندنا يمكن لك تعزل لي باغ اللي بغيتي نتايا تخدم بهم، بحال مثلا جينيرال، بحال بيطون، بحال اسي، بحال دي تايب، بوان، سيليكسيوني، اكروشاج. دونك كاين بزاف ديال لي باغ هنا. دونك حنا كنديرو توت لي باغ دوتي باغ ديفو، يعني لي باغ اون فوا كتحل ديك لا ستركتور كيطلعوا لك هذوك لي باغ باغ ديفو. دونك حنا نكليكو على توت لي باغ باغ ديفو. دونك هما هادو. دونك حنا عندنا جينيرال هي باغ دوتي ستوندار، كيكون فيها نوفو فيشي، كيكون فيها اوفغير كونترول، يعني بروجي ديجا خدام فيه انت، كاين اونغوجيستري، كاين بزاف ديال الحوايج، كل حاجه غنتعرفوا عليها في هاد لاباغ هادي. دونك حنا عندنا هنا ديتاي كذلك ضروري غادي نخدمو بها، عندنا بوان غادي نخدمو بها كذلك، عندنا اسي غنخدمو بها. دونك بالنسبه لهادي بيطون ما غاديش نخدمو بها دابا، دونك نقدر نديرها فيرمي تنحتاجها ونافيشيها. هاديك ديالك ضروري خصنا نغوبلاسيوها لتحت هنا حيت ضروري غنحتاجوهم. بيان. دونك انا دابا طلعت لي باغ ديالي، من بعد شنو غادي ندير؟ خصني نطلع ليسباس دو طرافاي ديالي و بيان ليسباس دو ديسان. دونك هنا غادي نكليكي على اما نوفو اللي هو كونترول بلس ان، يعني اما كتكليك على نوفو اما كتمشي للكلافي كدير كونترول ان بالنسبه ولا كتمشي للفيشي هنا كدير نوفو. دونك بالنسبه لهنا نورمالمون كطلع لك هاد لاباغ هادي، ملي كطلع لك هاد لاباغ فيها اونغوجيستري دون وفيها لو نون موديل وفيها بروتوتيب وفيها تيب موديل. دونك حنا اللي غادي نتعرفوا عليهم دابا بور لانستون هما هاد الجوج اللي هو اونغوجيستري دون اي نون موديل، وشاك فوا نقدروا نتعرفوا على حاجه. دونك بالنسبه لهنا سي لومبلاسمون كون فا utiliser pour enregistrer notre projet اللي هي هادي. انت كتعزل اغلبيه حنا كنعزلو او بيان كنختارو ديسك لوكال دي. علاش كنختارو ديسك لوكال دي؟ باش الا وقع لك شي مشكل في الويندوز تقدر تفورماطي الويندوز ديالك او بيان ديسك لوكال سي بلا ما يمشيو لك لي بروجي ديالك. دونك كنكليكيو هنا باش نعزلو البلاصه فين لومبلاسمون فين غنديرو لونجسترومون باركوغير. نعزلو ديسك لوكال ديالي هو هذا، نجي نكري هنا
créer un nouveau dossier. هو عطاني باش نغير السمية ديالو، نسميه مثلا بروجي تيكلا ستركتور، بروجي تيكلا ستركتور 01 مثلا، كتكليكي على اوكي. دونك هادي ديجا سيليكسيوني، كتكليكي على اوكي. هنا كتحاول كتفيريفي واش هداك لومبلاسمون لي عطيتي واش هو هداك. دونك هو هذا بروجي تيكلا ستركتور 01. دونك فيما كتكريي شي بروجي ديالك اوتوماتيكمون كيمشي كتونغيسترا ديسك لوكال دي. هنا بالنسبه لو نو موديل كي كتسمي هنا السميه ديال لو بروجي ديالك سابون ميتاليك، شابون ميتاليك، كليكيو على اوكي. دونك فوالا اسباس لو طرافي ديالنا هو طلع، او بيان اسباس اوبجي هو طلع، اسباس دو ديسان. دونك كنكليكي دوبل كليك على هادي بور اغروندير هاد الفونيتر، او بيان كتكليكي على هادي. الا لاحظتو ملي طلعت يعني هاد ليسباس دو ديسان لي باغ ديالي مبقاوش بيان اورغانيزي. نحاولو نعاودو نورغانيزيهم، تنقول لكم كيفاش نقدروا يبقى بور توجور بيان اورغانيزي. بيان. دونك بالنسبه لهنا اول حاجه افون دو كومونسي نوتر ديسان كنمشيو للفيشي هنا وكنمشيو ل propriété de l'affaire. بالنسبه لهاد propriété de l'affaire كنحاول كنعمر هاد propriété de l'affaire. علاش كنعمرها؟ دونك حيت هادشي اللي كيطلع لك في الفورما A0 ديالك ولا فورما مثلا A2 ولا المهم كيعطيك كاع لي بروبريتي ديال لافير ديالك ديال لو بروجي ديالك. بحال مثلا بروجي نيميرو اغلبيه حنا كنخدمو بحال مثلا حنا 2020 غنديرو مثلا 2020 تيغي 001 يعني اول بروجي غادي نخدمو دابا في 2020. هنا كتسميه مثلا لو نوم ديال هداك الموديل بيان داك لو بروجي اللي غنخدمو اللي هو شاربونت ميتاليك. بالنسبه لهنا كونستركتور شكون هو؟ يعني الشركه اللي غادي تخدم اللي غادير لوفراج، يعني الشركه اللي غادي تمشي دير لا فابريكاسيون. باغ اكزومبل جوج شركه نسميها مثلا سي ام هي اللي غدير لنا لا فابريكاسيون. انا اوبجي شوف اش من اوبجي باغي دير انت نورمالمون تما. دونك اوبجي توجور سي شاربونت ميتاليك ولا شوفو نتوما شنو غادي تعطيكم لا سوسيتي. دونك نديرو شاربونت، هذا نحاول نكوبي هنا كونترول او بيان كوبي نديرو هنا كولي. هنا بالنسبه لادريس ادريس ديال هداك دي شونتي اللي يعني البلاصه فين غادي يتمونطا لينا هداك لو بروجي. هنا ديسيناتور انا مثلا تكتب السميه ديالك، هنا لادريس هنا قبل ما نحطو هنا امتى غادي يبدا امتى غادي ينتهي. يعني مثلا يقدر يبدا هاد البروجي مثلا في مثلا في 01 باغ اكزومبل، في 02 مثلا 5 2020. امتى غادي يسالي؟ غادي يسالي باغ اكزومبل في 02 تيغي مثلا 8 تيغي 2020. مثلا يقدر بالنسبة للكونستركسيون بيان لو كونستركتور غادي يقدر يخدم ليا هاد لو بروجي هذا في 3 شهور مثلا ولا 4 شهور 3 شهور. دونك هنا بالنسبة للانفو الا كان شي انفو اخر باغي شي نزيدها هنايا من بعد هادشي من بعد غنعرفو. دونك كتكليكي على ابليكي. هنا بالنسبة للبروجي نورمالمون
نفس السمية اللي عندنا هنايا نحاول نحطو هنا. دونك ابليكي اوكي. بيان، دونك هنا كرييت دابا الفيشي كرييت بروبريتي ou bien propriété de l'affaire. وبالنسبة لديك لا ستركتور الآخرين بحال 2017 2018 كتسمى gestion de projet ou bien gestion de l'affaire. دونك بالنسبة لهاد الدرس هذا تعرفنا على كيفاش نديماغيو ديك لا ستركتور، كذلك كيفاش نقلبو على لي باغ إلا مكانوش عندنا هنايا، كذلك تعرفنا على كيفاش غادي نعمرو propriété de l'affaire. نتلاقاو في الدرس الثاني ان شاء الله باش نتعرفوا كيفاش نموديفيو الترام ديالنا او بيان الماياج.